السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. قدم العمل الروتيني المتمثل في تناول الطعام خارج المنزل معضلة للعملاء الجياع الذين يعيشون في عصر كوفيد، وبدلا من ذلك يمكننا القضاء على الاتصال البشري تماما عن طريق البحث عن المنتجات الطازجة في البرية. ومع ذلك يجب أن يكون المرء حذرا للغاية، فقد يؤدي تناول النباتات الخاطئة إلى رحلة إلى غرفة الطوارئ أو حتى موعد مع الموت. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا عندما تقتل النباتات من تناول منها. البلسان، هذه الفاكهة الحامضة التي تبدو غير ضارة ومليئة بالفيتامينات ومضادات الأكسدة يمكن العثور عليها في العديد من المنتجات بما في ذلك المربى والعلاجات الصحية. أطلق على الشجرة اسم صندوق الدواء، ومع ذلك فإن تناول البلسان غير المطبوخ أو غير الناضج قد يجعلك تشعر بسوء أكبر، مما يسبب الإسهال الشديد والنوبات وحتى الموت. والنوع الأكثر شيوعا من هذه الشجيرة المتساقطة هو الشيخ الأسود، ويصل ارتفاع الشجرة إلى 30 قدما، وموطنها الأصلي في أوروبا، ولكنها تزرع أيضا على نطاق واسع في مناطق أخرى من العالم. بالإضافة إلى إنتاج التوت الداكن، ينتج الشيخ الأسود مجموعات من الزهور الصغيرة البيضاء أو الكريمية اللون المعروفة باسم زهور المسنين. ولسوء الحظ تحتوي بذور وسيقان وأوراق وجذور الشيخ الأسود على مستويات قاتلة من الجلوكوسيد المنتج للسيانيد، وفي الحالات القصوى يمنع السم خلايا الجسم من استخدام الأكسجين، مما يؤدي إلى إغلاق الأعضاء الرئيسية للضحية. الشكران هو نبات شائع في جميع أنحاء العالم، وغالبا ما ينمو على جانب الطريق. اشتق اسمه التصنيفي من الكلمة اليونانية كوناس، والتي تعني الدوار أو الدوامة، والتي تمثل أعراض التسمم بالشكران. المركب الذي يقتل هو الكوني، الذي يسد الموصل العصبي العضلي ويسبب الاختناق، ويتطلب البقاء على قيد الحياة الإخضاع لجهاز التنفس الصناعي، ولم يتغير مظهره منذ القدم، وغالبا ما يتم الخلط بينه وبين ما يشبهه مثل الجزر البري والبقدونس والكراوية. ومفتاح تحديد الهوية هو سحق الأوراق ورائحتها. إذا كانت رائحتها مثل بول الفأر والجزر الأبيض وما زلت ترغب في تناولها، توقف. الشكران الآخر الذي يجب الانتباه إليه هو شكران قطرة الماء، وهو شائع حول الجداول، ويحتوي على أوراق عائلة الجزر ورائحة الكرفس النفاذة والجذور المنتفخة السامة المعروفة باسم أصابع الرجل الميت، وتقتلعها العواصف من جذورها في بعض الأحيان، وهذا هو الذي يقتل الكلاب في كثير من الأحيان. تم استخدام كلاهما للإعدام، لا سيما في سردينيا. البلادونا، اسمها يعني امرأة جميلة باللغة الإيطالية، ومع ذلك لا تنخدع. هذه السيدة قاتلة متخفية ومعروفة باسم مستعار أكثر ملائمة، الباذنجان القاتل. بلادونا نبات عشبي معمر شديد السمية، يتميز بزهور أرجوانية على شكل جرز وتوت أسود لامع. الشجيرة هي موطنها الأصلي في أوروبا وشمال أفريقيا وغرب آسيا، ويمكن العثور عليها في مناطق الغابات وعلى طول المسارات وضفاف الأنهار. يعتبر جذر النبات عموما الجزء الأكثر سمية، ويحتوي على كلويدات التروبان، والتي تسبب شللا في عضلات الجسم اللا إرادية بما في ذلك القلب. تتمتع البلادونا أيضا بتاريخ مشهور من الاستخدام كدواء ومستحضرات تجميل والسم. على سبيل المثال خلال عصر النهضة استخدمت النساء عصير التوت في قطرات العين لتوسيع حدقة العين بغرض جعل العين تبدو أكثر إغراء. وفي روما القديمة تم استخدام المستخلص على نطاق واسع كإكسير سام، ويزعم أن الإمبراطورة الرومانية ليفيا دروسيلا استخدمته لقتل زوجها أغسطس. الهجويد العملاق،
عشبة الهوجويدا العملاقة هي نبات صالح للأكل، ولكنه سام إذا لم يتم طهيه بشكل صحيح. ومن السهل أيضا الخلط بين أوراق الشجر والنبات، وهذا أكثر خطورة. مجرد لمس هذه الحشائش يمكن أن يؤدي إلى التهاب الجلد النباتي، وهو التهاب شديد في الجلد، ويحتوي النسغ الذي يغطي هذا النبات المزهر العشبي على مواد كيميائية سامة تعرف باسم الفورانوكومارين المحسس للضوء، والتي تتفاعل مع الضوء عند ملامستها لجلد الإنسان. وعادة ما تحدث تقرحات مؤلمة في غضون 48 ساعة، وإذا دخل النسغ في عين الشخص يمكن أن يؤدي رد الفعل إلى العمى. وأصبحت الأنواع الغازية مصدر قلق خطير في جميع أنحاء أمريكا الشمالية، حيث تستمر في الانتشار في المناطق الريفية والحضرية. ويجب تجنب ملامسة النسغ المائي للنبات ما لم يكن مزودا بملابس خارجية واقية ونظارات واقية وقفازات مطاطية. لعنة الذئب. لعنة الذئب هو نبات كان من المفترض أنه كان يستخدم لتسميم الأسهم لقتل الذئاب، مثل أي نبات آخر شديد السمية. يسبب أكل لعنة الذئب تنميلا في الفم، وغثيانا وقيئا، ونبضا ضعيفا، وصعوبة في التنفس، وإحساسا بالأشياء التي تزحف على الجلد. وعلى الرغم من أنه من السهل الخلط بينه وبين الفجل الحار، إلا أنه لا يحتاج إلى التنكر. والمجتمعات الآسيوية تتجذر في الجذور لفوائدها الطبية المزعومة، حتى أن رئيس قيرغستان أوصى لعنة الذئب كعلاج لكوفيد 19، وقد أدخل بسبب المستشفى 4 من ناخبيه. تاريخيا كان من بين أكثر السموم التي يخشاها البابا كلمنت السابع الذي يخشى الموت. ففي عام 1524 اقترب منه جراح مع ترياق عام للسم، والذي اختبره باستخدام الأكونيتين. بعد إطعام سجينين كعك المرزباني المليء بالعفن، أعطى سجينا العلاج ونجح، والآخر تركه يموت في عذاب. عن جدارة قتل البابا المصاب بجنون العظمة لاحقا بقبعات الموت. قبعات الموت. قال فولتير إن فطر قبعة الموت في الزيت الكتالوني هو الطبق الذي غير مستقبل أوروبا. ففي عام 1740 كان هناك الإمبراطور تشارلز الرابع، والذي كان محاصرا بالمكائد السياسية والأزمات المالية. وفي هذا اليوم أضيف إلى طعامه المفضل، وعادة كان يفتقر الطعام إلى الفطر السام الذي وجد طريقه بالصدفة. لقد مرض في غضون ساعات ولم يستطع أحد مساعدته، وفي الشهر التالي مات. لكن الإمبراطور كان مميزا على ما يبدو، لأن قبعات الموت تميل إلى العمل بشكل أسرع. تظهر أعراض مثل الدوخة والقشعريرة والغثيان فقط بمجرد ضعف الكبد بشكل خطير. بعد 8 إلى 12 ساعة من تناوله غالبا ما يكون الأوان قد فات. وعلى الرغم من أن الأعراض اللاحقة مثل القيء والإسهال قد تهدأ، وقد يبدأ الناس في الشعور بالتحسن، فإن الكبد والكلى يغلقان في غضون أيام. السم يكفي منه نصف غطاء فقط لقتل الإنسان. وللأسف لا يوجد ترياق معروف أيضا، مع التكهن المتأخر ولكن شبه المؤكد بالموت، فقد تم استخدامه في الاغتيالات لآلاف السنين. كان هذا هو مصير الإمبراطور كلوديوس عام 54 بعد الميلاد على يد زوجته أغريبينا، مما مهد الطريق لابنها نيرون ليحل محله. وهناك سبب آخر لكونه سلاحا جيدا، فوفقا للعديد من ضحايا قبعة الموت فإن الفطر نفسه لذيذ. الطقسوس. لطالما كانت شجرة الطقسوس رمزا للموت، وقد ربطها الإغريق القدامى بأنها آلهة استحضار الأرواح والسحر والأشباح. بالنسبة إلى الدرويين القدماء كان يرمز إلى الخلود، وقد يكون هذا هو السبب في أنه شائع جدا في باحات الكنائس الإنجليزية، والتي تم بناء العديد منها في مواقع وثنية. الطقسوس هو الخشب المفضل للعصا السحرية والموظفين الملكيين.
العاليين مثل عمود المكتب في المرتفعات. ومع ذلك حتى مجرد التعامل معها يمكن أن يكون مميتا في النهاية. يزعم أن صانعي الأقواس الطويلة في العصور الوسطى قد تسمموا بهذه الطريقة، تشمل أعراض تسمم تقصوص التشنجات وصعوبة التنفس وفشل القلب بشكل خاص الذي يكون قويا بما يكفي لقتل الموز عند تناوله. يسري مفعول السم بسرعة كبيرة بحيث يتم العثور على الحيوانات المقتولة مع الأوراق نصف ممضوغة في أفواهها. وقد تكون إمكانية القضاء على قطعان كاملة سببا آخر لكونها شائعة مع الماشية الجائعة الذين لا يعرفون أن عليهم تجنبها. لكن لماذا لا يزال الناس يأكلون في حين أن الأوراق واللحاء والخشب والبذور سامة؟ فإن التوت بشكل مدهش ليس كذلك. في الواقع إنها لذيذة جدا، لكنها تنطوي على مخاطرة لاستخدامها في المطبخ. فقط اللحم أو الأريل صالح للأكل، وتحتوي البذرة الموجودة بداخلها على أعلى تركيز لفصيلة الشجرة القاتلة B. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.